انا رايي انه شيرين ممكن في اي لحظه تنتحر وتنتهي. اللي يوصل للمرحله دي وارد جدا انه نقوم في يوم ما نلاقيهاش. السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. قبل ما أبدأ قصة اليوم حاب أقول لكم عن فرصة ما أبيها تفوتكم أبدا، واللي هي عروض نون اللي بدت أقوى خصومات في السنة. طبعا مثل ما أنتم عارفين شهر نوفمبر اللي هو شهر 11 هو شهر التسوق، لأنه يكون فيه أفضل الأسعار وأفضل الخصومات على المنتجات في السنة، يعني الوضع يصير لحق ما تلحق. وهم بعد بمناسبة كاس العالم ومشاركة المنتخب السعودي فيه، نون مسوين خصومات تصل ل 80% على جميع الأقسام: إلكترونيات، مطبخ، ملابس، أثاث منزلية، وكذلك الديكور. ولأن نون يشمل كل شيء يخطر على بالك، حتى عندهم منتجات للهالوين، فعشان كذي حبيت أقول لكم إن خصومات نوفمبر بدت والناس تقريبا قاعد تخلص المنتجات، فإذا كنت حاب تشتري شيء اشتري بهذا الوقت واستغل الخصومات. ومو بس كذي، هم بعد أنا جايب لكم كودين خصم، مو كود واحد، حاط لكم إياها على الشاشة، والكودين كذلك يخصمون خصم إضافي على منتجات نون إكسبريس، وكذلك التوصيل للسعودية والإمارات مجاني لما تشتري من نون اكسبريس. الحين مثل ما انتم شايفين قاعدين نتصفح موقع نون. هذا اول منتج اللي هو البلاي ستيشن 5، كان السعر الاساسي 3999 ريال سعودي، والحين وبعد الخصم صار 2889، خصم جدا كبير. وغير هذا اذا حطيت بعربة التسوق ورحت لصفحة الدفع ونزلت تحت وحطيت عند ادخل الكود احد اكواد الخصم اللي انا حطيت لكم اياه اللي هو MKM، نسوي تطبيق راح يخصم لنا زيادة على الخصم الاساسي. هو اساسا كان 3999 صار 2889، وبعد كود الخصم خصم لي 50 ريال. وعندنا المنتج الثاني اللي هو تلفزيون نوكيا، كان سعره 999 ريال سعودي صار 319، خصموه 68%، ولما تحط كود الخصم هم بعد راح يخصم زيادة. ومثل ما قلت لكم نون عنده جميع المنتجات. هنا عندنا ملابس هم بعد عليها خصم، وغير الخصم هذا هم بعد عندكم كود الخصم مثل ما قلت لكم. وعندنا هني بعد جهاز جالكسي هم بعد مسوين عليه خصم، وهذا تيشيرت من اديداس حق كاس العالم بعد مسوينه على قطر 2022، باقي منه 4 قطع فقط. وهم بعد الخصم يشمل العطور، مثل ما نشوف هني قدامنا عطور دولتشي اند جابانا كان سعره 500 ريال صار 271 ريال. مثل ما قلت لكم موقع نون موقع شامل فيه كل المنتجات اللي تطري على بالك، فحبيت اقول لكم اذا كنتوا ناويين تشترون شيء دوروا عليه في نون، لان شهر 11 هو شهر الخصومات. هم اساسا مسوين خصومات على المنتجات، وغير هذا تقدر تستخدم الكودين اللي حاط لكم اياها يعطيكم خصم اضافي. فبس اتمنى انكم تستفيدون من هالخصومات وعليكم بالعافيه. اما الحين خلونا ندخل بقصة اليوم. أكثر شيء مؤلم بهالحياة هو الظلم، وأسوأ أنواع الظلم هو لما يتلاعب شخص بشخص آخر ويدمر حياته، لما يستغل حب من قلب مخلص ما يبي منه شيء إلا أنه يبادل الحب بنفس القدر. لكن الدنيا دوارة والزمن ما ينسى، تلف الأيام ويشرب الظالم من نفس الكاس اللي سقى منه، ويجرب نفس الألم اللي زرعه بقلب شخص آخر. قضية اليوم ما زالت مستمرة، وهذا يخلينا على أعصابنا كل لحظة لما نشوف قدامنا فنانة نحبها وهي قاعدة تتعذب في دائرة مغلقة، ما حد قادر يساعدها، وكل ما نظن انها نجت وصارت بخير نتفاجأ بامور ما كانت بالحسبان. قضية اليوم مؤسفة، لاني راح اتكلم عن فنانة بالنسبة لي مفضلة بكل وقت اسمعها. شنو اللي قاعد يصير مع شيرين عبد الوهاب، وشنو سر الحلم اللي شافته قبل فترة قصيرة وبعدها طلع تفسير الحلم كارثي. حلم كان مليء بالرموز وما حد انتبه له يوم قالته. قبل لا نبدأ أبي أذكركم بالهدف الرئيسي من طرحي لهالموضوع، واللي هو إنه راح يكون في رسائل واجد وعبر واجد، مو شرط أذكرها صريحة لكن أنتم راح تفهمونها، راح تاخذون العبرة. اللي مرت فيه شيرين مو مجرد مشاكل شخصية، وإنما حلقة من الأحداث اللي تصير وصارت قبل، وما كانت النهاية مرضية أبدا. خلونا ما نطول المقدمة أكثر، وخلونا ندخل بقصة اليوم ونسمعها من البداية.
اغلبكم مرت عليه بعض الاخبار اللي طلعت عن شيرين اللي تصير هالايام وعن المشاكل اللي تواجهها، بس قبل ان نعرف شنو الموضوع خلونا مع بعض نرجع للبدايات، نبذه سريعه عنها ومنو كانت شيرين قبل وشنو صارت الحين بعد كل اللي واجهته بحياتها. شيرين عبد الوهاب اسم لامع في مصر والوطن العربي. انولدت شيرين في 8 اكتوبر 1980. ابوها اسمه سيد عبد الوهاب وامها اسمها كريمه، وعندها اخ واحد واللي هو محمد واخت وحده اللي هي ايمان. بدت تظهر موهبه شيرين في المدرسه لما فاجأت معلمها بصوتها القوي والمختلف واقنعها انها تغني بدار الاوبرا المصريه. من هني كانت شيرين تبهر كل من حولها، واي شخص يسمعها يعرف ان عندها موهبه ما يختلفون عليها اثنين، وموهبه مميزه ونبره صوت مختلفه. بالبدايه بدت شيرين تغني بدار الاوبرا ككورال، انها تغني ورا المغنين، الى ان برزت موهبتها اكثر وصارت تغني منفرده سولو. كانت من أوائل الأغاني اللي أصدرتها شيرين آياليل في عام 2002 اللي انشهرت بشكل كبير، وكانت بداية نجاح شيرين بمشوارها الفني. لكن نجاحها الفعلي بدأ لما دخلت بشركة الإنتاج الخاصة بالملحن والمخرج نصر محروس. فهني نصر محروس أنتج لها ألبوم كان مشترك بينها وبين تامر حسني، واثنينهم كانوا وجيه جديدة. كان الألبوم بعنوان فري ميكس. الألبوم حقق نجاح مو طبيعي بهذاك الوقت. وفي عام 2003 دخلت شيرين عالم التمثيل ومثلت بأول فيلم لها واللي هو كان ميدو مشاكل مع أحمد حلمي ومجموعة من الممثلين. هم بعد شيرين نجحت بالتمثيل رغم أن التجربة ما كانت عاجبتها، بس كانت شخصيتها ظريفة وغنائها بالفيلم خلاها تدخل قلوب الناس بسرعة. بقول لك ايه، ممكن تتصرفي لحسن الفرقة مش عاجبة بابا. وهي دي فرقة تعجب حد ولا تتجف فرح؟ كلنا تعودنا على صوت شيرين من صغرها وعلى أغانيها المميزة، والشيء اللي خلاها محبوبة أكثر غير موهبتها هي شخصيتها العفوية اللي هم بعد دخلتها بمشاكل واجد. شيرين من الناس اللي ما كانوا يهتمون شلون ممكن يفهمون الناس، أهم شيء أنا أقول اللي بقلبي وأحس إنه صح، فخلاص اللي بيفهمني صح يفهمني واللي بيفهمني غلط كيفه، بس أنا ما كنت أقصد شيء غلط. فتقول أنا ما أحتاج إني أتجمل وأختار كلامي بعناية بس علشان أنا مشهورة. أنا أحب أعيش حياتي على طبيعتي، عفوية قدام الكاميرا نفس ورا الكاميرا. كنا نلاحظ انها تطلع بلقاءات وتسولف وكأنه ما في قدامها كاميرا، والكثير من المرات تجيب العيد، وهالشيء مثل ما قلت لكم سبب لها مشاكل واجد. بس مع الوقت المحبين فهموا شخصيتها والكارهين اكيد راح يكرهونها حتى لو كانت شخصيتها حلوه. المهم بعد فتره صارت مشاكل كثيره بين شيرين وشركه الانتاج، فتركت شركه الانتاج ودخلت مع روتانا. ومع مرور الوقت بدا يزداد نجاح شيرين، بس كأي بنت هم شيرين كانت تحلم انها تكون اسره مع شخص تحبه، ولها السبب وفي عمر صغير تزوجت شيرين من الموسيقي مدحت خميس، واتفقت معاه على عدم الانجاب مؤقتا لين يوصلون لمرحله يكونوا مستعدين فيها للانجاب، ولكن قدر الله وحملت منه. وهني وبحسب كلامها قالت انه تغير معاها كليا، مو الشخص اللي تعرفه، صارت معاملته جافه وصار يمنعها من الخروج من البيت ويشك فيها. ما ذكرت شيرين تفاصيل واجد، لكن تقول بعد ما شفت ان معاملته تغيرت وصارت سيئه خفت اني انجب منه وقررت اني اتخلص من الجنين واتطلق منه، وهالشيء اثر بنفسيتها حيل لان الجنين روح بريئه ما لها ذنب. فتقول ندمت ندم شديد، وتقول حتى بعد مرور وقت على هالموضوع الى الان تسمي زواجها بمدحت خميس غلطه. تقول كنت صغيره وهو كان اكبر مني واحس اني ظلمت روحي معاه، لكن تقول الحلو بالموضوع اني تعلمت اشياء واجد، وكل تجربه بالحياه لازم تعطي درس ولازم نتعلم منه، بس حسب وجهه نظري ما اعتقد انها تعلمت. لما شفت الوش ده وشفت المعاملة السيئة قررت ان ما ينفعش اخلف منه، ما ينفعش اخلف منه في المرحلة الزمنية. والحمد لله يا ربي انا غلطت غلطة شنيعة ربنا يغفرها لي مع الوقت والاستغفار المستمر، لكني زعلانة قوي على البيبي اللي ما جاش ده. بس ربنا عوضك. ربنا عوضني طبعا، بس يعني انت في الاخر انا موتت روح. معلش بس ما حدش عارف الظروف اللي انتوا كنتوا بتعيشوها دي كان ممكن ايه اللي يحصل له بعد كده. وانا عايزه اقول لك اني لو كنت جبت البيبي ده كان ممكن يبقى سبب عذابي في الدنيا.
مر الوقت وفي عام 2007 مال قلب شيرين وقررت انها مستعدة للزواج مرة ثانية، وهني تزوجت من الملحن والموزع الموسيقي محمد مصطفى. بدت شيرين تحقق احد احلامها واللي هي انها بتصير فانجبت من محمد بناتها الثنتين مريم وهنا اللي كانوا بمثابة هدية لها واكثر شيء حلو بحياتها مثل ما قالت. لكن بعد مرور 5 سنوات على الزواج للاسف ادركت شيرين ان ما في توافق بينها وبين محمد. تقول شيرين ان شخصيتها تحب الحياة والجنون بالعلاقة، ودها تجرب كل شيء، تسافر تروح تجي، على عكس زوجها اللي كان اكبر منها بحوالي 14 سنة كانت شخصيته هادية. فحست شيرين باختلاف الشخصيات، الشيء اللي احبه هو ما يحبه، والشيء اللي هو يحبه انا ما احبه. فتقول مليت من الروتين، وبعد تفكير قررت انها تنفصل منه رغم وجود اطفال بينهم. الا ان شيرين ما شالت هم الموضوع وشهدت له بانه كان اب جدا محترم وما ضرها ببناتها او هددها بانه يحرمها منهم مثل ما يصير بعد حالات الطلاق. كان شخص جدا محترم وكان متقبل فكرة انفصالهم كل هدوء. وفي عام 2012 انفصلت شيرين عنه رسمي وكملت حياتها مع بناتها الثنتين. في هالفترة كانت شيرين مترددة كثير، كانت حزينة تبي ترجع له لكنها كانت تخاف، وفكرت كم مرة انها ترجع له وحاولت، لكن بالنهاية ادركت انه ما في نصيب بينهم خلاص. فطلعت لقاء مع نيشان بعد الانفصال وتكلمت عن الموضوع، وكانت متأثرة حيل لدرجة انها بكت بنص اللقاء وخلت اللقاء ومشت. يتزوج هو اللي قصبية بنت حلال، بده يتزوج تباركي له، بيعملها حسب معرفتي كثير بيعملها. انا خايفة بس على مريم وهنا. لا ما بدي اياك تزعلي ابدا. معك انت بتسلم عليك؟ طب ما تزعلي. خلونا شوي نطلع من حياتها الشخصية ونشوف الجانب الثاني اللي هو شغلها. كانت شيرين تواجه مشاكل مع روتانا، او بالاصح ما كانت مرتاحة معاهم، وكانت تشوف انهم يعطون الاولوية للفنان الخليجي اولا، بعدين الفنان اللبناني، بعدين اخر شيء الفنان المصري. فكان هذا الشيء مضايقها، واللي كان مضايقها اكثر انها كانت تطلب انه يسوون لها كليبات باغانيها المشهورة اللي سوتها معاهم، ومنهم على بالي. يعني اغنية على بالي من اكثر الاغاني المشهورة لها ما لها كليب، فهالشيء خلاها مستاءة. هدفهم ان الفن الخليجي يكون نمرة 1، الفن اللبناني نمرة 2، المصري نمرة 3. فضلت ما كملش في شركة اكون فيها نمرة 3. عايزة دايما تبقى نمرة 1. اكيد. فقررت انها تترك روتانا وتروح شركة ثانية. فهني فكرت وقالت ما في الا حل واحد، اني ادخل مع شركة صغيرة، شركة توها بادية، يكون تركيزها علي انا بس، مو شركة مثل روتانا. روتانا شركة كبيرة وفيها اكثر من 90 فنان، فاهتمامهم فيني كروتانا ما راح يهتمون فيني كثر الشركة الصغيرة اللي تكون توها بادية وانا اكون الفنانة الاولى. فهني دخلت مع شركة اسمها نجوم بعام 2014 على امل انها تكون تجربة افضل وتليق فيها. وقتها شيرين عبرت عن مشاعرها اتجاه زوجها السابق محمد بأغنية متخدم الأيام. متخدم الأيام وخايف أشوفه صدفة. طلعت شيرين ألمها في هالأغنية اللي كانت من ألبوم أنا كتير، ونجح الألبوم نجاح باهر، حتى أن في تقريبا 4 أو 5 أغاني وصلت فوق 100 مليون باليوتيوب قناتها. فإحنا قاعدين نتكلم عن 2014، 4-5 أغاني من ألبوم واحد مشاهداتها فوق 100 مليون، هذا الشيء جدا كبير. لكن للأسف المشاكل ما تخلص مع شركات الإنتاج، فللأسف صارت لها مشاكل مع شركة نجوم ورفعوا عليها كوبي رايت وحذفوا الألبوم كامل من قناتها، وضاعت كل هالأرقام اللي حصلتها. فهني شركة نجوم خذوا الأغاني ونزلوها بقناتهم. شيرين ما تدري تلقاها منهم ولا من حياتها الشخصية اللي ما زالت مضطربة. مر الوقت وما زالت شيرين تذكر زوجها السابق محمد بالخير، لكن كان لازم تكمل حياتها وتنسى الماضي، وهذا اللي سوته. ركزت على شغلها أكثر وعلى حفلاتها، وصارت دائما تتأكد أن بناتها بخير ونفسيتهم بخير، لأنها إذا تعبت راح يتعبون. لكن هم بعد ما فارقتها فكرة أنها ترتبط بالشخص تحبه وتكمل حياتها معه. مرت السنوات وفي عام 2018 تزوجت شيرين من المغني والملحن حسام حبيب بعد صداقة استمرت لمدة 5 سنوات. حسام بدأ شغله تقريبا بالفترة اللي بدت فيها شيرين، ولكن بالبداية كان ملحن فقط، إلى أن أصدر ألبومه الأول عام 2004، وبعدها بدأ مسيرته بالغناء إلى جانب التلحين. لما التقى بشيرين صار بينهم شغل، والشغل اللي كان بينهم هو دويتو بين شيرين وحسام. اسم الأغنية كل مغني، واللي هو بعد هالدويتو هذا بدأ حسام ينعرف أكثر وأكثر.
بعد هالشغل صارت علاقتهم تقوى يوم بعد يوم، واستمروا كصداقة لمدة 5 سنوات. وبفترة من الفترات اللي كانت شيرين تمر فيها بمشاكل كثيرة، كانت طالعة مع حسام عشان يتعشون، وتقول هني حسيت انه مو صديقي، حسيت انه حبيبي، وحسيت ان هذا فعلا الشخص اللي يستحق اني اكمل حياتي معه. فتقول اعترفت له اني احبه، وقال لها انا اصلا كنت ناوي اني اجي اخطبك. وبالفعل في عام 2018 تم زواج شيرين من حسام حبيب. شيرين كانت بهالفترة اسعد انسانة، وكلنا تقريبا لاحظنا هالشيء. بكل لقاءاتها لما تتكلم عن حسام تصير وكأنها تتكلم عن كنز كبير بحياتها. تقول ان بالنسبة لها حسام كل شيء، الصديق، الزوج، الابن، وحبته حب مو طبيعي. كانت شيرين تتكلم عن حسام انه طيب معاها، وانها ما كانت تعرف قيمته من قبل، وكانت دائما تذكر خوفها من فراقه انه يصير بينهم شيء. تقول ان اذا صار هذا الشيء انا ابدا ما راح اقدر اتحمل. ربنا اداني الدنيا كلها، ربنا اداني كرمني براجل عامل زي الألمازة فعلا، اللي كل ما يعني بتطلع لبره كل ما بتنور. محدش كان عارف قيمة. أنا كمان كنت صاحبته وما كنتش عارفة قيمته. وفي أكتوبر من عام 2018 أصدرت شيرين ألبوم نساي من إنتاجها الشخصي، لأنها طلعت من شركة نجوم، فقررت خلاص ما أدخل مع أي شركة، أنا أنتج على حسابي الشخصي. ومن ضمن الألبوم أغنيتها المعروفة حب وجنة، واللي كانت تعبر فيها حبها لحسام. العلاقة كانت ماشية ممتاز إلى أن جت سنة 2020، وهني بدت بعض الأخبار الغريبة تطلع. بالبداية طلع بين الناس كلام عن خلاف بين شيرين وحسام، وهني غردت شيرين بتويتر ونفت هالشيء، وقالت إنها مجرد إشاعات ما لها أساس من الصحة. وهم بعد غرد حسام وقال إن هم ببيتهم وإن الأمور بخير، ودعا على الشخص اللي قاعد يطلع هالإشاعات بإنه يجي مرض. لكن ما وقف الموضوع لهني، لأن في نوفمبر عام 2020 طلعت أخبار ثانية عن طلاقهم، إنهم تطلقوا، وكلام على إن حسام هو اللي مسيطر على حسابات شيرين البنكية. وهني قلبوا الجمهور مرة ثانية وانتشر الموضوع. الكل صار يهجم على حسام بإنه يحاول يستغل شيرين ويبي يسرق فلوسها، إلى أن طلعت شيرين وأنهت الموضوع، وقالت في بيان إن علاقتها بزوجها اللي هو حسام ما تختلط بالمعاملات المالية، وإن عندها إدارة مالية. حسام فقط يساعدها في تلحين وتوزيع أغانيها، يعني ما له شغل بالإدارة المالية، لأن في جهة ماسكة هذا الشيء. لكن هالشيء ما سكت الجمهور، خصوصا لأن كل فترة يطلع كلام، وشيرين بس تحاول إنها تنفي وجود هالمشاكل بإنها تنشر صورهم مع بعض وإنهم مستانسين وما في أي مشاكل. بس اللي صار بعدها قلب الدنيا. في شهر يونيو من 2021 نشرت مجلة الجرس تسجيل صوتي مسرب منسوب لحسين حبيب اللي هو والد حسام. التسجيل مدته حوالي 12 دقيقة، ويقول فيه أبو حسام إن لازم حسام يأمن نفسه ويسيطر على أموال شيرين، عشان إذا صار انفصال فيكون عنده حساباتها البنكية وتكون مسويت له توكيل باسمه عشان يقدر يتصرف بفلوسها براحته. هم بعد تكلم بالتسجيل عن علاقة الكره اللي بين شيرين وأهل حسام، وخصوصا أم حسام، وكان يتكلم بأسلوب فيه عنصرية أو نوع من الاستهزاء بشيرين بأن درجتها العلمية متواضعة، ويقارن بينها وبين شهادات حسام بأن الشخص متعلم وشيرين مو متعلمة، فأسلوبه مستفز. عامله توكيل؟ اكيد طبعا عامله توكيل. اللي بدليل ايه؟ ان هو معاه الفيز بتاعتها وبيروح يقدر يسحب الحساب. لا عشان شيرين بلدي، تعرف هي اصلا من التراكوة، يعني جدودها تراكوة ومش عارف ايه، ومن مدارس اجنبيه وكده وجامعه برضه. المهم وشيرين طبعا ما اعرفش واخده ايه، دبلوم صنايع. كلمني تقول لي ايه يا بابا، انت ابونا، انت بابايا، انت اعمل اللي انت عايز تعمله، صورتك زي ما هي في خيالنا. وهم بعد ذكر بالتسجيل المنسوب له رغبته بأنه يزوج حسام لمرة ثانية بالسر علشان تنجب له، لأنه مقتنع أن شيرين ما تقدر تنجب وأنها كبرت بالعمر. وهم قال أنها دمرت حسام، لأن من وقت زواجهم ما نزل أغاني ولا اشتغل حق نفسه، وكانت شيرين تسحب كل وقتها لنفسها، رغم أنه بنفس التسجيل ذكر حب شيرين له وأنه تعتبره مثل أبوها، ودائما تقول له أنت أبوي. بس إذا كانت هي تحبك لهالدرجة ليش كنت تسوي كذي؟ هذا التسجيل أثار ضجة كبيرة، وتم رفع هاشتاج بعنوان كل
لنا شيرين. وهني بدأوا الجمهور يدافعون عن شيرين ويهجمون على حسام وأهله، ولكن والد حسام طلع وقال إن أي شخص عاقل راح يعرف إن هذا مو صوتي وواضح بإنه مفبرك. وهم بعد قال أنا راح أقاضي الموقع اللي هو مجلة الجرس على كذبهم لو كان لهم مقر في مصر. ومن بعد تصريحه هذا ردوا عليه مجلة الجرس وتحدوا بإنه يثبت إن هذا مو صوته، وقالوا إن الفريق قعد حوالي 6 أشهر يحاولون يمسكون أدلة تدين أبو حسام ويثبتون الكلام اللي طلع عنه اللي هو التسجيل المسرب. كل الناس كانوا منتظرين رد شيرين شنو راح تقول، وبالفعل انشرت شيرين ردها بتسجيل. الست اللي ربت راجل أخلاقه عاملة كده أكيد لازم تكون ست عظيمة، فحسام إنسان عظيم وأمه ست عظيمة، وبقول لكم مفيش أي حاجة من دي خالص. حسام إنسان نقي ونظيف وربنا هو اللي بعته. طبعا كلنا نعرف ان ما في دخان بدون نار، علشان كذي الجمهور ما تطمن وظل اسمها متداول. ردها ما كان مقنع، او بالاحرى ما كان كافي للجمهور، الجمهور مو غبي. وبالفعل في نهاية نوفمبر عام 2021 طلعت الاعلامية نضال احمدية اللي هي صاحبة مجلة الجرس وانشرت خبر انفصال شيرين رسمي. وبعدها انشرت شيرين بيان صحفي أكدت فيه طلاقها، وهي رافضة تذكر الأسباب وتقول إنها أسباب شخصية وما في داعي لأي أحد يتدخل بحياتي الشخصية أو بهالتفاصيل. وتقول إن أنا وحسام انفصلنا بكل هدوء وما في صحة للكلام المتداول بإن حسام يسيء لها أو يستغلها أو أي شيء من هالكلام، وإنها ما زالت تحترمه وتقدره. فهني أعلنت شيرين عن حفلتها الجاية في ديسمبر والكل كان ناطر يشوفها ويتطمنون إنها بخير. وهني كان ظهورها صدمة للناس وبالأخص صدمة لي أنا، لأن أنا حضرت الحفلة هذه اللي كانت في أبو ظبي. أول ما دخلت الحفلة كانت توها داخلة هي، فإني أشوف شيرين بهذا المنظر كان صدمة. طلعت شيرين على المسرح وهي حالقة شعرها بالكامل صفر، وهذا إن دل على شيء فهو إن حالتها النفسية جدا سيئة، مو مثل ما قالت إن أنا بخير. المرحلة اللي وصلت لها مرحلة جدا صعبة لدرجة إنها شالت شعرها. لكن شيرين بالمسرح كانت تحاول إنها تضحك وتلطف الجو، وقالت كلمتها الشهيرة أنا كذا فقت، أنا كذي الحين صحيت، يعني خلاص صرت بخير. مبسوطة اني معاكم ويا رب تقبلوني بالشكل ده، بس انتوا عارفين ان انا كده فقت. من بعد هذا الحفل الصادم انقلبت الدنيا مرة ثانية، وطلع كلام ان حسام هو اللي عنفها وحلق شعرها، واللي فسر الموضوع بان هي اللي قصت شعرها عشان تبين قوتها، بانها مثل ما تخلت عن شعرها اللي يعتبر غالي بالنسبة لها وغالي بالنسبة لأي بنت تقدر انها تتخلى عن حسام. وكثر الكلام عن هالموضوع. بعد هالفوضى انشرت شيرين تغريدة تقول فيها ليش ما يكون نيو لوك؟ ليش تظلمون شخص بريء؟ وليش تفترضون الاحتمالات الأسوأ بانه هو اللي حلقني؟ لا انا ما اخذت نيو لوك. بس هم الناس ما اقتنعوا، الى ان طلعت شيرين بمداخله مع الاعلامي عمرو اديب وسالها كم سؤال وتكلم معاها عن الموضوع اكثر. مين اللي حلق لك؟ انا. يا نهار ابيض، انت خدتي المكنه وحلقتي بايدك؟ بعدين جبت حد يخليه كلهم زي بعض. قالت شيرين في المكالمة ان انا اعاني من وسواس قهري من اول ما جبت بناتي، لانها دائما تخاف عليهم انهم يتاذون من اقرب الناس لها. فهني طمنت الناس انها قاعده تتابع مع طبيبها النفسي اللي هو الدكتور محمود مرسي بخصوص هالموضوع، وقاعده تحاول انها تتعالج منه، لكن تقول انا مو مريضه نفسيا، واذا كنت صدق مريضه راح اقول، لان ابدا مو عيب علشان اخش على الناس. في نهايه المكالمه اصدمت شيرين عمرو اديب لما سالها شنو شعورك بعد كل اللي صار، فقالت له شيرين وبكل ثقه انا لسه بحب حسام. على فكرة أنا لسه بحبه. وات؟ لسه بحبه. يا ست أنا ما عنديش شعر، أنت عارفة أنا شعري مش موجود. قالت شيرين ان خططها الجايه راح يكون كل تركيزها على شغلها وتبدا صفحه جديده، وانها راح تغني كثير في الفتره الجايه. وقالت انا قويه فعلا ما قاعد اتظاهر بهالشيء. بعدها نزلت شيرين اغنيه القماص، كلماتها عجبت الجمهور بشكل كبير، ويقال انها كانت تقصد حسام بهالاغنيه.
بعد هالمرحلة في 16 ديسمبر من عام 2021 نزلت شيرين أغنية خصمت النوم، وقررت بأنها تكون من إنتاج شركة روتانا، معناتها رجعت مرة ثانية لروتانا. كانت كلمات الأغنية حزينة ومؤثرة، وبعد ما ظنوا الناس أن الموضوع انتهى بالانفصال اكتشفوا أنهم كانوا مخطئين، وشيرين ما زالت عالقة بالماضي. فاكر أيامنا زمان قعدتنا في كل مكان. وبعد فترة بسيطة تحديدا في 27 يناير من 2022 انشرت شيرين تغريدة عزاء في وفاة جدة حسام، هذا وهم منفصلين، وهالشيء سبب غضب كبير للجمهور اللي شافوا انه تصرف خاطئ، وان اثبتت لهم ان هي ما زالت تفكر بحسام وما زالت تهتم له. وعلى الجانب الثاني شافوا البعض ان هذا طيب اخلاقها خلتها تسوي هالشيء، مو شرط تكون قاعدة تستعطفه او ما زالت تحبه مثل ما الناس فهمت. بس اللي صار ان شيرين طلعت بعدها بحفلة بالكويت، وهم بعد انا كنت حاضر لها بشهر 3 من هالسنة تحديدا يوم 12، واثبتت للناس ان فعلا الظن اللي ظنوه فيها ان هي مو بخير هي فعلا مو بخير. وهذا انا هم بعد لاحظته من دخولها على المسرح. طلعت شيرين بطقم اسود باسود، اللبس غير لائق انه يكون بحفلة، ما تعودنا على شيرين ابدا كذي، وبجت بالمسرح قدام الناس، وانا كنت بين الناس وكنت اشوف ان الناس ايش كثر تحبها، حب الناس لها شيء مو طبيعي، فعشان كذي الناس قلبهم على قلبها، ما يبونها تزعل، ما يبونها تحزن، يبونها سعيدة تضحك ترقص تغني. اول دمعة نزلت من عينها الناس كلهم قاعد يصرخون لا. ماشية ومش شايفة لا قدام ولا حواليا، بقى سهل كان واضح انه بحالة نفسية جدا سيئة، مو مثل ما قاعد تقول بالسوشيال ميديا. واثبتت هالشيء زيادة بعد فترة ما انتشرت مكالمة لها مع نضال احمدية. في المكالمة انهارت شيرين بكي، وقعدت تقول حق نضال انا تعبت خلاص، سويت كل شيء علشان انهي حياتي بسبب الوجع. ربنا سترها معايا لحد دلوقتي عشان هو بده هيك بس، لكن انا عملت كل حاجة تخليني اموت. اللي صدم الناس الصدمة الأكبر لما قالت شيرين إنها حاولت إنها تسوي تجميد للبويضات من قبل، واللي هي هذه الطريقة اللي يسوونها عشان يحافظون على إمكانية الإنجاب، يتم تجميع البويضات وتجميدها عشان تنجب بوقت ثاني. فتقول شيرين إن لما حاولت إنها تسوي هالشيء أصر حسام إنها تجمد بويضاتها بالأجنة مالته، يعني معناته ما تحمل إلا من حسام فقط بأجنة حسام. فهني بكت شيرين وقالت إنه خلاص ما أبي أخلف منه، ما أبي أجيب منه عيال، علشان كذي إجراءات الطلاق كانت حيل صعبة عليها، لأن البويضات اللي جمدتها بأجنته، فالحمل فقط راح يكون عن طريق حسام مو عن طريق شخص ثاني، وأنا خلاص ما أبي أجيب منه، فكل شيء كان صعب عليها. والهم الأكبر إنها تفكر بالمستقبل شنو راح يصير. تثبت نفسها على إنها هتموت حده، هتدفن من نفس المكان اللي هو هيتدفن فيه. رضا صعب قوي، صعب اللي أنا فيه، صعب مش قادرة أتحمله. أول مرة تطلع شيء من هارة لهالدرجة، وقالت لنضال أنا أحتاج معجزة عشان أرجع حق حسام، بس هم صعب عليها حيل أنها تتخطاه. مرت فترة كم شهر صارت فيها أحداث واجد وراء الكواليس، وكلام صدم الناس، واللي هو أن شيرين رجعت لحسام بعد كل هذا، وصارت مشاكل مرة ثانية. ومثل ما تعرفون بهالمواقف يكثر الكلام، فأنا راح أتخطى كل هذا وأروح للمكالمة التلفزيونية اللي شرحت فيها شيرين شنو صار بالضبط. قالت شيرين أن بعد طلاقها من حسام فكرت كثير، لأنها ما زالت تحبه وتشوف أن الزواج علاقة مقدسة لازم تحاول أنها تحافظ عليها. وهي من تزوجت حسام أعطتها كل شيء، سوت استديو خاص فيهم، اشترت له الأغاني اللي يحبها ووقفت معاه. وبعد كل هذا تقول شيرين أنه صار يعايرني بأنه وزنك زاد، ويقول أنا أبي وحدة حلوة أتباهى فيها قدام الناس، ما أبي وحدة مثلك. وهم قالت أن لما كانوا يتهاوشون كان يضربها ويشتمها. تقول شيرين أن دكتورها كان محذر حسام وقايل له إذا عصبت شيرين اتركها بروحها
علشان ما تأذي نفسها، لأنها إذا عصبت ممكن تضر نفسها، فلازم تتركها ربع ساعة لين تهدى. فبحسب كلام شيرين إن حسام كان يسوي العكس ويتعمد يسوي العكس، كان إذا صارت مشكلة بينهم يستمر باستفزازها، إلى أن مرة من المرات وصلت لمرحلة أنها دشت الغرفة وأخذت ماكينة حلاقة وحلقت شعرها. وطبعا ده غير الخناقات اللي كان فيها ضرب وسحل على الارض، ضرب وسحل وشتيمه عمر ما انسانه تقبلها على نفسها. شيرين كملت كلامها إن بعد الانفصال حنت له وقررت إنها تعطيه فرصة ثانية، يعني كمحاولة للرجوع، لكنه ما رجعوا فعليا. فهني اتفقت شيرين مع حسام إن عادي يجي حسام ويشتغلون مع بعض تحت شروط معينة، من ضمن هالشروط إن بيتهم يكون منفصل عن البيت الثاني اللي يشتغلون فيه، وإن البنات ما يحسون بأي مشاكل أو خلافات علشان نفسيتهم. شيرين بالعكس كانت تبيهم يتعودون على وجوده وتحاول إنها تصلح صورته قدامهم، لأن تقريبا كانوا كارهينه بعد كل اللي صار. وبالفعل صار يتردد على البيت علشان الشغل، وافتحوا مع بعض شركة مساهمة، ولكن هالمحاولة ما نفعت. فحسب كلامها رجع حسام يعاملها نفس المعاملة السيئة ويتهاوش معاها قدام بناتها، يعني ما التزم بالشروط، وهي رغم كل هذا اللي قاعد يسويه فيها تبي تحسن صورته قدامهم. وهم قالت رغم ان انا حلقت شعري بسبته حاولت اني اصلح هذا الشيء بالاعلام ودافعت عنه انه مو هو اللي سوى هالشيء، ولكن من وجهة نظرها الفعلية تعتبر حسام هو المسؤول الاول انها بسبته حلقت شعرها، لانه هو اللي وصلها لهالمرحلة. لكن تقول ما ذكرت هالشيء ودافعت عنه بالاعلام، وقلت ان انا للحين احبه علشان ارحمه من الناس ومن هجوم الناس عليه. وقلت في اخر المكالمه لو تلاحظي حتى عمرو جاله ذهول، على فكره انا لسه بحبه. ايوه عشان ارحمه من اللي كان هيشوفه من الناس. وهم اعترفت انها بيوم من الايام سوت فقرة اسئلة بالانستغرام، وتقول ان حسام نفسه سأل سؤال من تلفونه وكتب فيه هل فعلا حسام خذ فلوسك، وطلب من شيرين انها تجاوب الجواب اللي هو يبيه بانها تنفي هذا الشيء. فتقول انا نفيت هالشيء عشان اوقف هجوم الناس عليه واحسن سمعته. طبعا انا الحين قاعد انقل لكم كلام شيرين اللي قالته بالمكالمة بحسب روايتها هي. وغلاوة رب العالمين عندي ان السؤالين دول هو اللي كتبهم من تليفونه، وجاوبت عليهم ساعتها عشان ابرئه، عشان انا ست بنت اصول، عشان اخليه يتجوز تاني. ساعتها قعد يقول لي مش عارف اقولك ايه يا بنت الاصول، رفعتي راسي وراس اهلي. شيرين قالت أشياء أصدمت الناس، لأنها طول الفترة اللي طافت كانت تدافع عنه وتنفي أي شيء ضده وتقول ما في أي مشاكل بيننا، لكن هالمرة قالت أشياء واجد. قالت إنها شرت له سيارة مرسيدس وكتبتها باسمه بس علشان إذا وقفوا المرور ما تكون الرخصة باسم زوجته اللي هي شيرين، تكون باسمه. فحسام قال لها إنه راح يسوي توكيل لها باسمها علشان يضمن حقها، لأن هذه سيارتها بس فقط مسجلتها باسمه. فبحسب كلامها تقول إنه بعدها بعد ما صارت المشاكل بينهم أرسل ناس عشان يسرقون السيارة من قدام بيتها، وكذلك كلم المحاسب المالي وقال له بلغ شيرين انه لو ما خلتني اخذ السيارة راح اسوي لها محضر بسرقة سيارتي. يعني مثل ما تعرفون ان السيارة باسمه بس هي بالواقع سيارة شيرين مو سيارته. جبت عربية مرسيدس وقلت ان العربية دي هيركبها حسام، عشان عيب قوي لما يوقفوا سيادة الضابط ولا سيادة اي حد في الشارع يوري له الرخص فيلاقي الرخص باسم مراته. شاطره. قلت له عيب، ايه الشطاره دي يا باسمك؟ تكفي 60 ميله على خيبتي. خلينا اكمل. تروح البنت اللي شغاله معانا اسمها ساره الطباخ تقول لي ما على فكره هو ممكن بكره الصبح يعمل يعني اسمه ايه، يعني يعمل يعني نسخة تانية، ما هي الأغاني باسمه. ملناش دعوة بسارة وكده، خلينا في حسام. انت لا سارة دي بقى دي ما دي قصة تانية، بس قصة تانية مش مكانها دلوقتي. خلينا بس في الحسام. ربنا ياخدها يا شيرين. منو سارة؟ سارة هي منتجة وصاحبة شركة أفلام وإنتاج صوتي. بدت حياتها المهنية في مجال العلاقات العامة والتسويق، وبعدين صارت تجيب سبونسر لألبومات الفنانين، وكانت تختار الفنانين الكبار مثل عمرو دياب، إلى أن أسست شركتها ومسكت شغل شيرين لفترة، وهالموضوع حيل فاتها وحقق لها مكاسب كبيرة. وتقول شيرين بالمكالمة أنها كانت تشتري أغاني لحسام، وبعد ما صارت مشاكل بينها وبين حسام قالت لها سارة على فكرة ترى هو يقدر يسوي نسخة ثانية لأن الأغاني باسمه، وهني عصبت
شيرين ووضحت استيائها بكلمتين: الله ياخذها. بس للأسف المذيعة وقفتها وما عرفنا بالضبط شنو سارة كانت مسوية أكثر، بس اللي كان واضح لنا أن مشاعر شيرين اتجاه سارة جدا سيئة. بعدها ذكرت شيء موقف غريب صار لها، واللي هو أن بيوم من الأيام كانت قاعدة مع حسام قاعدين يشتغلون بالاستديو، وطلع لها رصاصة من الدرج وعطاها وقال هذه هدية لك. فسألتها المذيعة لميس يعني شنو تهديد؟ كان يهددك؟ فقالت والله العظيم هذا اللي حصل. يعني قاعدين في اوضه اللي هي بنشتغل فيها دي بتاعت الاستوديو، فبيطلع من الدرج حاجه فيها رصاص كده، العلبه اللي فيها رصاص، راح مديني رصاصه وقال لي خدي دي مني ليكي جافت، دي كادو. ده بيهددك يعني؟ يمين بالله العظيم ده اللي حصل معايا. أنا عن نفسي ما راح أعلق، راح أترك لكم حرية التفسير لهذا الموقف الغريب. بآخر المقابلة وضحت شيرين أنها أبداً ما عادت تحب حسام ومستحيل ترجع له ولا حتى علشان شغل، وقالت أن حقي راح أخذه بالقانون بخصوص طبعاً السيارة والأغاني والأمور هذه، وقالت أنا سويت له محضر بعدم التعرض لا لي ولا لبناتي، وأهم شيء قالته أنها طوت هذه الصفحة خلاص والحين قدامها مستقبل حلو بعيد عن حسام. قالت عندي أفلام ومسلسلات وألبومات قاعدة أشتغل عليهم وراح تركز على جمهورها اللي يحبها. خلاص الملف ده أغلق نهائيا، يعني مش هنرجع بعد كده نقول هندي فرصة تانية وفرصة تالتة ولا فرصة شغل ولا فرصة استوديو. وأصل هو بيجي لا ثاني بس عشان يعمل أغاني والقصة دي كلها. حسام اتعمل له محضر بعدم التعرض ليا والبناتي. أنا عايزة أتأكد إنه خلاص لا عودة لحسام يا شيرين، خلاص الموضوع ده اتقفل. وربنا ده انا اتجوز الفيل ابو زلومه ما اتجوزه الحمد لله. وهذا تقريبا أكثر شيء طمن الناس أن فعلا شيرين رجعت أقوى وخذت قرارات صارمة اتجاه العلاقة، بس بنفس الوقت وصفت حبه بأنه مثل السرطان لازم تتعالج منه ومن آثاره عليها. هالكلام هذا كله صار شهر 7، وأشعلت شيرين الجمهور بهالتصريحات بين السرقة والضرب والتعذيب النفسي. الناس ما سكتوا وبدأوا الهجوم على حسام من كل صوب، الناس تكلموا، الصحف، المواقع، وهني حسام قرر أنه يرد. رد حسام وقال أنا ما عمري رديت على أي اتهام ولا دافعت عن نفسي حفاظا على سمعة شيرين وعلى بيتها، بس هالمرة راح أرد على كل نقطة، وردي راح يكون بالوثائق والأدلة، إن فقط شيرين قاعدة تبتزني علشان أسمع كلامها، ولو ما سويت هالشيء تهددني وتهددني بجمهورها، لكني راح أتخذ الإجراء القانوني، وردي بالإعلام راح يكون بالأدلة وبس. يعني أنا ببتز علشان خاطر أسمع الكلام، ولو ما سمعتش الكلام هيحصل فيا كده، وبتهدد دايما بجمهورها وبان هي هتعمل فيا كده، وهي فعلا بتحاول تعمل كده. شيرين لجأت للقانون ورفعت قضايا على حسام، وهو بعد رفع قضايا عليها. وفي آخر حفلة لشيرين بمهرجان قرطاج انتشر بمواقع التواصل الاجتماعي مقطع من أغنيتها إيه يعني غرامك ودعني. الناس كانوا ما بين متعاطفين وما بين مطمئنين عليها انها خلاص رجعت شيرين اللي نعرفها، لانها كانت تغني ولا مهتمت له. في آخر ظهور لشيرين كان ببرنامج صاحبة السعادة، من أكثر البرامج الصراحة اللي أحبها، كانت مع إسعاد يونس، وكان لقاء طويل من جزئين. باللقاء لفت نظري حلم تكلمت عنه، ما أبي أنا أذكر لكم الحلم، خلوني أحط لكم فيديو هي تتكلم عن الحلم مالها الغريب واللي تفسيره أغرب وحصل. فأنا حلمت إن أنا رحت عملت حفلة كبيرة أوي في الصحراء عند الأهرامات. الفراعنه، لعنه الفراعنه صابتنا، فانا ما عرفناش كلنا اللي انا ولا اللي في الحفله نرجع للعالم التاني. بقيت اقعد اعمل اسمها ايه، باسورد، تعويذات. ايوه عشان ارجع، مفيش، ما بنرجعش. بعد ما سمعتوا الحين حلم شيرين الغريب، خلونا مع بعض نسمع تفسير حلم شيرين من مفسرة الأحلام أسماء سالم. الفنانة شيرين عبد الوهاب قالت: حلمت إني عملت حفلة كبيرة في الصحراء عند الأهرامات، ولعنة الفراعنة صابتنا أنا وكل اللي موجودين، معرفناش نرجع للعالم تاني، وقعدت أقول تعويذات علشان أرجع. أحلامي غريبة، وفي كل أحلامي بطير من غير جناحات. يا ترى تفسير المنام ده إيه؟ الحقيقة تفسير المنام هو الآتي: أول كلمة قالتها الفنانة شيرين في منامها الحفلة. للأسف الحفلة هو أمر الافتضاح والفتنة
اللي هي اتعرضت لهم والضرر اللي وقع عليها وكشف ستر أمر غير محمود. وللأسف هي اللي وقعت نفسها في الحاجة دي، لأن في المنام هي اللي راحت وعملت الحفلة دي، ولأن الحفلة هي جمع من الناس والضوء بيكون مسلط عليها والكل بيستمع إليها، فبقاعدة التلازم يسمع عنها وليس إليها، وكمان هيكون مسلط عليها الضوء. الحفلة دي كانت في الصحراء عند الأهرامات، يعني كانت في وسط أهلها ولكنها برضو لوحدها للأسف. كان في تخلي عنها في وقت هي راحت فيه برجليها للفتنة دي، وراحت فيه للأمر والضرر اللي وقع عليها. تفسير الصحراء في المنام هنا هي الوحدة والحياة الجرداء، والأهرامات دي هي أثر لمصر، يعني الوطن، والأسرة هي وطن الإنسان. لعنة الأهرامات. شيرين للأسف هتعاني في فترة من الفترات من جلد وضرر نفسي وقيل وقال كتير وتضارب وانقسام بين متعاطف ومعارض. ده هيقع عليها من بعض المصريين من أهل وطنها، لأن المصريين بيتقال عليهم الفراعنة، ولأننا أساس الحضارة المصرية القديمة. كمان مش هتكون دي بس الأزمة الأخيرة لشيرين، لكن واضح جدا إنها هتفضل تعاني، ولكن المعاناة اللي جاية هتكون في خروجها من الأزمة دي، ربنا يخرجها منها على خير. الأمر التاني هي برضو لما بتحاول إنها تخرج من أزماتها للأسف بيكون صعب عليها، لأن دايما خروجها من أزماتها بيكون غلط، بتصعبه على نفسها. وده لأنها لما كانت حابة تخرج المفروض إنها استعانت بتعويذات الفراعنة ولم تستعين بالله. فهذا الأمر بيشير إلى إيه؟ بيشير إلى إنها دايما خروجها من الأزمات بيكون خروج غلط. يا شيرين، لو وصلك تفسير المنام بتاعنا وسمعتينا، اقوي بالله، ربنا وحده هو اللي قادر إنه يطلعك من محنتك على خير. استعيني بالله، وإن شاء الله هتتعافي وهترجعي لنا وتبقي أحسن من الأول بكتير. تفسير دقيق، وتقريبا هذا اللي صار معاها. اللقاء هذا قبل أسبوع من دخولها للمستشفى، بس قبل لا ندش بتفاصيل المستشفى خلونا نعرف شنو اللي صار قبلها. آخر شيء وصلنا له إن حسام رفع عليها قضايا وهي رفعت على حسام قضايا، بس اللي صار في الكم أسبوع اللي طاف وبدون مقدمات، فاجأت شيرين جمهورها بأنها تنازلت عن كل القضايا اللي رفعتها ضد حسام، لما طلع محاميها ياسر قنطوش وصرح وقال إن شيرين تنازلت عن كل القضايا اللي رفعتها على حسام، الأول اللي يخص السيارة والثاني عن استخدام العنف ضدها. وأكد المحامي أن التنازل جاء بعد تحقيقات نيابية والاستماع لأقوال شيرين، وأن حسام رجع لها كل شيء، ومن بعدها تم التنازل. بعدها نشرت شيرين في تاريخ 10 أكتوبر بيان بأنها تكون كل الاحترام والتقدير لحسام وتحرص على استمرار العلاقة الطيبة بينهم كزملاء عمل بعد ما تم التصالح بينهم واستعادة كل المتعلقات. بس اللي صار بعدها أن محامي حسام اللي هو جميل سعيد قال أن حسام ما تنازل عن البلاغات ضد شيرين، يعني شيرين تنازلت وحسام ما تنازل. وأكد أن اللي صار هو أن شيرين تنازلت فقط، وكذلك أن اللي صار ليس تصالح مثل ما تم تداوله، وأن الوصف الصحيح أن حسام أنهى النزاع اللي كان على السيارة بأنه تنازل عنها لشيرين وسجلها باسمه وخلاص اخذي سيارتك. هالتصريح أثار تعجب الناس ويتساءلون عن السبب، ليش هي تنازلت وهو ما تنازل؟ وكانوا الناس يطالبون رد من شيرين. بعدين الكل تفاجأ أن بعد أيام قليلة من نشر هالتصالح صار الحدث اللي قلب كل السوشيال ميديا، الشيء الغير متوقع أبدا، لما تناقلت وسائل الإعلام خبر إصابة شيرين بالرباط الصليبي بسبب أنها طاحت على رجولها وتم نقلها للمستشفى. وبعدها تداولوا المواقع والصحف أن السبب الحقيقي وراء نقل شيرين للمستشفى هو أن أخوها محمد طقها وعنفها بسبب أنها تنازلت عن حسام، وهذا بالضبط اللي يفسر أنه صار لها الرباط الصليبي. انتشر الخبر بسرعة وبدأ الهجوم على أخو شيرين، وإنه شلون يسوي فيها كذي، وشنو علاقته إذا هي تبي تتنازل أو لا، هي إنسانة حرة، ليش يضربها هالضرب اللي وصلها للمرحلة إنها تدش المستشفى. بعدها على طول تغيرت الأخبار وانتشر كلام على إن أخو شيرين سحبها غصبا عنها بعد ما عنفها واحتجزها بمستشفى الأمراض النفسية. بهالوقت كان حسام وسارة طباخ واقفين تحت عند باب المستشفى يطالعون شيرين وهي تأشر لهم من الدريشة علشان ينقذونها لأنها مو قادرة تطلع من المستشفى، وكانوا جايبين معاهم الصحافة. هني رفع محامي شيرين
ياسر قنطوش بلاغ ضد أخو شيرين بتهمة التعدي عليها والتسبب بإحداث إصابات جسدية، وكذلك حجزها بمستشفى للأمراض النفسية رغما عنها. لو نشوف الموضوع بحسب رواية سارة الطباخ، تقول سارة إنها بهذاك اليوم كانت قاعدة ببيتها بشكل عادي، وصلت لها رسالة من حسام حوالي الساعة 3 الفجر يقول فيها حسام إن شيرين بمشكلة كبيرة. فلما سألته شنو المشكلة قال شيرين تعرضت للضرب والسحل من قبل أخوها و10 أشخاص معه، وخذوها من البيت اللي كانت فيه بالغصب ونقلها لمستشفى الأمراض النفسية. فتكمل كلامها سارة وتقول على طول تواصلت مع محامي شيرين واللي هو بالمناسبة نفسه محامي سارة، فحاولوا إنهم يوصلون لها ما قدروا. فتقول سارة قررت أنا وحسام إن نروح المستشفى ونسأل عنها، فكان رد المستشفى إن شيرين مهني بالرغم إنهم تأكدوا إنها موجودة داخل المستشفى. تقول سارة إن بس أبي أتطمن عليها لا أكثر، بس أبي أشوفها. ونفت سارة إنهم شافوها من الشباك وإنها كانت تأشر لهم، وتقول أصلا أنا نزلت من بيتي بالبيجامة فشلون بجيب معاي صحفيين. وهم بعد تساءلت شلون يتم أخذها لعلاج نفسي وأساسا الطبيب المعالج لها صرح بنفسه إنها صارت بخير، ليش يتم احتجازها؟ هني زاد القلق على شيرين أضعاف والناس تبي تطمن، وزاد الهجوم على أخوها بشكل كبير إلى أن قرر أخوها محمد إنه يطلع بمكالمة مع الإعلامي عمرو أديب ويفسر للناس كل شيء. بدأ محمد أخو شيرين كلامه بأن أختي شيرين تتعرض لعصابة مكونة من حسام حبيب وسارة الطباخ، أختي قاعدة تضيع وتنهار. يقول محمد إن بعد ما تنازلت شيرين عن القضايا اللي رافعتها ضد حسام رجعوا يتواصلون مع بعض، وكانت شيرين مأجرة شقة بالتجمع وهذه هي نفس الشقة اللي راح لها وطلعها منها. اسأل المذيع ليش خذيتها فصدمه برده وقال لأن شيرين كانت قاعدة مع حسام حبيب تتعاطى المخدرات هي وياه. جبتها عشان ادخلها المستشفى يا فندم عشان بيتعاطوا مخدرات بس. لا دي واحده يا فندم، ده كلام خطير جدا. مين اللي بيتعاطى مخدرات؟ الاثنين بس، الاثنين حسام وشيرين في شقه التجمع. طب عندك دليل على الكلام ده؟ اصل انا يعني النيابه العامه يا فندم، النيابه العامه دلوقتي بتحقق مع المستشفى اللي شيرين فيها، والمستشفى قدمت الاوراق المطلوبه. يقول محمد أنا ما اعتديت عليها بالضرب، أنا فقط اللي سويته خذيت فريق من المستشفى علشان ياخذونها ويدخلونها دخول إلزامي المستشفى وتتعالج فيه، وهذا الدخول الإلزامي ما يتم إلا إذا كان المريض في حاجة ماسة للعلاج. المذيع انصدم وسأله لو عندك دليل على الكلام الخطير اللي قاعد تقوله، فقال له أن التحاليل تثبت كل شيء وكل الأدلة عند النيابة العامة وهم قاعدين يحققون بالموضوع. وقال كذلك شيرين تقدر تطلع، هي أساسا مو محبوسة، لكن إذا طلعت راح تدمر نفسها. بعدها محمد عطى التلفون حق أمه اللي هي أم شيرين، وبدت أم شيرين تستنجد وتقول إن شيرين في خطر بسبب حسام وسارة، وإن شيرين قعدت 3 أيام مع حسام يتعاطون اثنينهم. وقعدوا تحت في الاستديو 3 أيام وهي عمالة تشرب هي وهو، وطلعت اتخانقت معانا واتخانقت مع بنتها وقالت لنا يلا بره. بقول لها ايه اللي جابه هنا ده تاني؟ راحت قالت لي انا حرة، انا شيرين عبد الوهاب، عشان هي طبعا مش دريانه. وراحت طرداني من البيت وطردت اختها وقالت لهم يلا. قالت لي بقول لها انت عارفه ان ولادك لو شافوه عشان يعمل اللي هم كانوا بيعملوه قبل كده. أنهى محمد كلامه بأنه ما راح أترك أختي تضيع، وأن شيرين بنفسها قالت من قبل أن حسام خسرها كل الناس، حتى خسرها أمها وأختها وأصحابها. قسما بالله العظيم خسرني كل الناس، خسرني أخويا وأختي وأمي وأصحابي والسواق بتاعي الشغالة بتاعتي، كل الناس بيتكلموا عليه ومتآمرين عليه لدرجة إن هو حسسني إن فعلا ان الدنيا تأمرت على ان احنا ما نبقاش مع بعض. وذكر محمد وتكلم عن سالفة الرباط الصليبي، قال أنا ما كنت أبي أشهر الموضوع وما كنت أبي الناس يعرفون أن أختي مدمنة، أنا طلعت سالفة الرباط الصليبي علشان أحمي شيرين من العقود لموقعتها، بس اللي فضح الموضوع هو حسام حبيب وسارة طباخ. في نهاية المكالمة عصب وانفعل وقال لازم حسام وسارة يبعدون عنها، هذول الناس ما يبونها تتعالج وما يبونها تكون بخير. لو اخر نفس في عمري لو رقبتها هتطير مش هسيب اختي واقف جنبها لحد ما اخرجها لاولادها ولجمهورها وللناس كويسه. بس انتوا لازم تقفوا جنبنا عشان احنا بجد الولد ده عنده وصايف وعنده حاجات وعمال يهددنا ويبعت لنا. لا مفيش واسطه في مصر، الحق. ما هو اي حد عنده عنده دلوقتي في وصايف.
من بعد هالكلام هذا تنازل محامي شيرين عن البلاغ اللي رفعه ضد محمد اخوها، ووضح انه ما كان يعرف الروايه الصحيحه عن هالموضوع، وقال ان انا راح اكون في مصلحه شيرين وين ما كانت. الموضوع صار كبير حيل وكل يوم تطلع اخبار جديده، للحين ما في اي ظهور لشيرين. وبعد هالحادثه انشرت صحيفه الجرس اللبنانيه تسجيل صوتي منسوب لحسام حبيب، ويقال ان شيرين منعته من دخول المستشفى، وكان هذا رده. شيرين دي أكبر غلطة أنا غلطتها في حياتي، وأنا اتصدمت فيها صدمة عمري. لا عايز أسمع اسمها تاني ولا عايز أشوفها في حياتي تاني. تنسى إن هي عرفت واحد اسمه حسام في حياتها. من اللحظة دي معرفش حد بالاسم ده يعني. التسجيل مو معروف وقته هل هو جديد أو قديم، ولكن اللي صار أن حسام طلع بعدها وقال أن هالتسجيل مفبرك وأنه مستحيل يتخلى عن شيرين في ظرف مثل هذا. الوضع صار مؤسف، كل محبين شيرين وأهلها وأصدقائها وجمهورها يبون يعرفون الحقيقة. كل واحد قد يطلع يقول كلام، يحتاجون يشوفونها يطمنون عليها. مو شيء سهل تفقد شخص تحبه أو تدري أنه في خطر بس ما تقدر تشوفه. هني الجمهور ما سكتوا وتجمعوا بالآلاف قدام المستشفى، وقعدوا يهتفون قدام المستشفى لدعم شيرين معنويا. بعد حوالي يومين فقط وبعد الهجوم الكبير اللي صار على حسام، قرر حسام أنه يطلع بالإعلام. قال حسام أن التسجيل اللي انتشر له اللي كان يقول فيه أن شيرين غلطة هو تسجيل قديم أيام مشاكل الطلاق، وكان يفضفض لصديقه بهالمكالمة. الغريب أنه كان نافي هذا الشيء، كان يقول تسجيل مفبرك بس الحين يقول تسجيل قديم. فبعد مكالمته نشر أبو حسام بوست يرد فيه على حسام ويقول له يوم أنك تقول شيرين ضيعت فلوس واجد وما تنتبه لو انقصت فلوسها، فأنت بكلامك هذا قاعد تثبت أكثر أنها مو واعية ولا مسؤولة، وأهلها معاهم الحق في التصرف بأموالها. وأنهى كلامه بأن ليتك استشرت أبوك، ليش تحاول تزرع عداوة بينها وبين أهلها وتقفل عليهم مصدر رزقهم، هم عايشين عليها، وتقولها بكل فخر أنت كذي قاعد تخالف الشرع وتقطع الأرحام. يعني باختصار جيت تكحلها عميتها. شلون تقول أنك ما اشتغلت هالأربع سنين اللي تزوجت فيها شيرين وهم ما أخذت منها فلوس؟ أجل من وين كنت تصرف على نفسك؟ لأنك ببساطة كنت تاخذ فلوس مني أنا، هذا كلام أبوه، ولأنك ما تعرفني إلا وقت المصلحة. الأمور صارت معقدة أكثر، أطراف واجد قاعد تدخل بالمشكلة، كل ما طلع طرف يتكلم عن الطرف الثاني يقلب الطاولة عليه. وكان هذا الشيء آخر تحديث لموضوع شيرين. النيابة العامة ما زالت تتحقق بالموضوع، وكل الأشياء اللي ذكرتها كانت بحسب اللي تناقلته وسائل الإعلام. موضوع شيرين مؤسف ومحير. السؤال المهم، إذا كان كلامها عن حسام حبيب صحيح إنه يعنفها ويستغلها ودمرها نفسيا، ليش كانت شيرين بكل مرة ترجع له وتصدم متابعينها ومحبينها؟ ليش كانت تدافع عنه واجد؟ حتى لما انفصلت عنه ظلت تحبه وظلت متمسكة فيه. لو نركز أكثر في لقاءات شيرين السابقة راح نلاحظ إنها في مرة من المرات قالت إني أنا أحب الرجل الحمش بمعنى الصارم القوي، وفي مرة من المرات قالت أنا أحب الرجل الخشن. انا احب الراجل الحمش اللي يعيش معايا، لازم كده. بس انا شخص يحب قوي، يحب ويتحب لحد ما جلدي يكرمش. وهذا يدل على انها تقبل انها ترتبط بشخص قاسي وجاف، او بالاحرى هي تحب كذي. ومن الاشياء المهمه انها كانت تتنازل كثير وتسامح واجد. طبعا هذا باعتبار ان كلامها اللي قالته عن حسام صحيح وانه كان يعنفها. شلون قدرت تسامح وترجع؟ شيرين كانت دائما تذكر انها تخاف من الفراق، ومثل ما ذكرت بالبدايه انها كانت في اول علاقتها بحسام كانت تقول انها خايفه انه يتركها لانها ما راح تتحمل، ولما انفصلوا تدمرت فعلا وما قدرت تتحمل. انزين الحين خلوا شيرين على جنب وخلوني أتكلم لكم عن أحد الاضطرابات النفسية، واللي هو اضطراب الشخصية الحدية. وأبيكم تركزون معاي عدل في أعراض هالاضطراب. أعراض هالاضطراب تتضمن رعب من فكرة الهجر، قد تدفع الشخص لاتخاذ قرارات عنيفة لتجنب الفراق، وكذلك نمط غير مستقر من العلاقات العاطفية، وتصرفات طائشة ومندفعة، والميل للسلوكيات الانتحارية. طبعا هذه بعض الأعراض، ولو نلاحظ اللي ذكرته يتطابق مع شيرين وعلاقتها بحسام، لأنها قالت من قبل أنها حاولت أنها تنتحر، قالت أنا سويت كل شيء بس عشان أنهي حياتي وما قدرت. وهذا يوصل لنا لشيء أكبر، واللي هي احتمالية إصابتها بمتلازمة ستوكهولم. تكلمنا عنها بواجد قصص. من أعراضها المتلازمة أن الشخص يتعاطف مع الطرف المعتدي عليه، ويكون له مشاعر إيجابية تجاه الشخص المعتدي، ويكون مشاعر السلبية اتجاه أهله وأي شخص يحاول أنه ينقذه من هالشخص المعتدي، وأنه كذلك ما يحاول أنه ينقذ نفسه بأي طريقة.
طريقة، وفي بعض الأحيان ممكن يتعاون مع الشخص المعتدي ويساعده بأنه يضره. فهذه بعض أعراض متلازمة ستوكهولم. ونلاحظ أن شيرين كذلك مصابة في بعض هالأعراض. أنا ما أقول أنها مصابة بستوكهولم، لكن قاعد أطرحها كوجهة نظر، واحتمالية ممكن تكون صحيحة وممكن تكون خاطئة. شيرين لو كانت بالفعل تعرضت لكل هذا، فما أستبعد بأنها راح تصير مثل الفنانات اللي مرت علينا قصصهم وقلتهم بالقناة، كانت نهاياتهم مأساوية. لكن كل اللي بقوله ما نبي نتسرع بأن نحكم عليها أو نلومها أو أن نلوم أي شخص من المحيطين حولها، لأن الموضوع إلى الآن ما انتهى، وفي أشياء واجد مبهمة وغير واضحة. ما حد عاش الحدث اللي هي عاشته، ما حد قاعد مكانها وحس بشعورها. كل اللي سوته أنها حبت شخص بكل جوارحها وبكل قلبها، بس كانت تتمنى أنها تعيش مع الشخص يحبها بنفس القدر وبدون أذية. الشيء الأكيد هو أن شيرين حتى لو كانت مشهورة ومحبينها يمكن بالملايين وتملك المال، فهذا الشيء أبدا مو سبب كافي للسعادة، بل ممكن يكون هو السبب الأساسي لتعاستها. المال لو كان بالملايين فهو ما له أي قيمة عند الراحة النفسية والحياة الأسرية المستقرة. الكثير من الناس فقط همهم بالحياة أنهم يجمعون فلوس وشون نكسب الفلوس، وفي البعض اللي يركض ورا الشهرة، وبالنهاية يكتشفون أن هذا هو سبب هلاكهم، لأن فجأة يلقون حولهم الكثير من الأشخاص الحاقدين والمستغلين اللي بس بيستفيدون منهم بشتى الطرق، حتى أقرب الناس لهم. وهالشيء يسبب خيبة أمل كبيرة وكسرة خاطر. لا تطلعون المشاهير على أن حياتهم وردية، ولا تخلون هدفكم بالحياة المال والشهرة، بل حاولوا قد ما تقدرون تسعون للراحة النفسية، ولا تقبلون على نفسكم أنكم تتوغلون بعلاقة سامة. تذكروا دائما أن أنتم نفسكم هو السبب الأساسي لسعادتكم ونجاحكم من بعد الله، مو الأشخاص اللي حولكم. خلوكم دائما أقوياء، ولا تخسرون حياتكم الثمينة في سبيل أي شخص مهما كان. فوبس لهني وصلنا لنهاية قصة اليوم. أتمنى أني قدرت أغطي لكم الموضوع بالكامل وأجيبه لكم بالطريقة المطلوبة اللي تعودتوا عليها، وتكون وصلت لكم رسالتي. أتمنى الأيام الجاية شيرين تصير بخير، ونتمنى السلامة لأي شخص يعاني مثل معاناتها، وأتمنى أقرأ كل آرائكم تحت بالكومنت. وكذلك لا تنسون تشترون من موقع نون وتستغلون الخصومات اللي مسوينها شهر 11. فوبس إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك، تنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.